بالطبع ليس جديد كما قلنا الطواعين، بل كانت كثيرة، حتى كانت منها في طاعون عمواس، وهو من الطواعين التي كانت في عهد سيدنا عمر رضي الله تعالى عنه، وذهب فيها من الصحابة أكثر من 30,000، وكان منهم سيدنا معاذ بن جبل وزوجته وولده، وكان منهم كذلك عبيدة عمرو بن الجراح وغيرهم من عشرات الصحابة الذين ماتوا في الوباء الذي أصاب الشام. اليوم لما نتكلم عن الوباء وننظر في حديث النبي، نتكلم هنا في الحديث عن وباء محصور في الشام، وفي كما كذلك يقولوا في سنة 833 وقع طاعون بالقاهرة، فكان عدد من يموت كل يوم دون 40، فخرجوا إلى الصحراء كما في الاستسقاء يبتهلون، فمن سلخ الشهر حتى صار عدد من يموت في كل يوم بالقاهرة فوق 1000، ثم تزايد لانتشار العدوى. هذه ملاحظ الآن لما نسمع الاحتراز، عدم الاختلاط، المحافظة على النظافة، عدم التجمعات إلى غير ذلك، الناس يتعاملوا مع الحالة الاستثنائية كحالة طبيعية، وهذا خطأ. الحالة الاستثنائية حالة خاصة، هي حالة طوارئ بصرف النظر إن حصل فيها ما حصل فيما لا نألف ولا نعتاد، فقد يحصل ذلك. سمعتم هنا أن أولئك رأوا أن المنع لتجمعاتهم مخالف للمعتاد، وبالطبع بني آدم يفسرها تفاسير كثيرة، فكانت النتيجة أن التجمع هذا أدى إلى فشو المرض أكثر. وهذه مسألة تعطي للعقل مكانة، لا يعني ذلك أن مفهوم التوكل أنك هكذا تذهب حيث ما كان ولا تضع لنفسك ترتيب. الأمر المتعلق بالترتيب أو ما يسمى بالتدبير أو الأخذ بالأسباب هذا مهم في كل عصر، في كل زمان، وفي زماننا أكثر، لأن الزمن الذي نحن نعيش فيه على مقدار كثرة العلاجات والأدوية نحن نعيش في مرحلة أوبئة أشد وأشد، حتى أحيانا من الدواء نفسه. كثير من الأوبئة تظهر من الأدوية، كثير من الأوبئة تظهر من الأطعمة، كثير من الأوبئة تظهر من تلوث الطقس والمناخ. إذا معنى ذلك أن أمام أشياء عقلا تدل على أن الأمر فيه خطورة، فكيف عندما يتفشى في الناس مع هذه الأوبئة الموت؟ هنا يكون فقه خاص يسموه فقه المرحلة الاستثنائية، ولهذا يجب أن ندرك هذا الأمر. وهنا نستفيد من العقلانية في هذا، أنك إذا تريد أن تكون عقلاني مربوط بالشرع يجب أن تنظر لمسألة الشرع في معاملته مع الأحداث في ساعة الاستثناء، كيف يتصرف الإنسان. حتى الحق سبحانه وتعالى في حالة الاستثناء حول الصلاة إلى ركعتين قصر، جعل صلاة الخوف حتى ولو كان راكب على حصانه يصلي الصلاة، وفي التحام الحرب يصلوا مهما أمكنهم ركبان أو بالليل. حالة استثنائية، دائما الحالات الاستثنائية لها حكم شرعي، ولهذا من نريد نتكلم في مثل هذه الأمور يجب أن يكون عنده معرفة للفقه الاستثنائي في المراحل التي نسميها في هذا العصر طوارئ. هذه مسألة مهمة وجزء من الشريعة وجزء من الدين وجزء من استخدام العقل الذي منحه الله سبحانه وتعالى الإنسان ليقي نفسه من الشر ومن الضرر أينما كان وحيثما كان.